سادت حالة من الغضب العارم داخل الأوساط الإعلامية الجزائرية بعد القرار الأخير لمجلس الأمن الدولي الذي أكد دعمه الكامل للسيادة المغربية على الصحراء، في خطوة اعتبرها كثيرون بمثابة حسم نهائي لهذا النزاع الذي استمر لعقود طويلة. فقد وجدت القنوات والصحف الجزائرية نفسها في موقف صعب بعد أن أصبحت الرواية التي تروجها حول ما يسمى بتقرير المصير مجرد سراب سياسي، خاصة بعد أن تم طرد جبهة البوليساريو الانفصالية من المشهد الدولي بشكل واضح، ما شكل صدمة قوية لكل الأصوات التي كانت تراهن على استمرار الصراع. الإعلام الجزائري أطلق موجة من الانتقادات الحادة واتهامات ضد الأمم المتحدة ومجلس الأمن، وبدأ في تكرار الخطاب التقليدي الذي يحاول التشكيك في قرارات المجتمع الدولي واتهامه بالانحياز للمغرب، إلا أن المتابعين رأوا أن هذا الغضب يعكس فشل الجزائر الذريع في فرض رؤيتها على الساحة الدولية. فالموقف الدولي بات واضحا ومتماسكا في الاعتراف بمغربية الصحراء، وهو ما جعل كل المحاولات الجزائرية تبدو بلا جدوى أمام قوة الدبلوماسية المغربية ونجاحها في كسب دعم القوى الكبرى. في برامجها الحوارية وتقاريرها التلفزيونية حاولت بعض القنوات الجزائرية التقليل من أهمية القرار، غير أن المشهد العام أظهر تخبطا واضحا وارتباكا في الخطاب الإعلامي بعدما كان يراهن على استمرار دعم بعض الدول جبهة البوليساريو، ليتضح أن هذه الجبهة فقدت كل شرعية أو حاضنة سياسية حقيقية. ووسط هذا الغليان الإعلامي حولت بعض الأصوات الموالية للنظام الجزائري الهجوم على المغرب بأسلوب عدواني، لكن تلك الحملات بدت بلا تأثير بعدما أدرك الرأي العام الإقليمي والدولي أن الحقيقة أصبحت جلية، وأن الحل الوحيد هو الاعتراف الكامل بسيادة المغرب على أقاليمه الجنوبية. التحركات المغربية في مجلس الأمن وفي العواصم الكبرى أثبتت مرة أخرى نجاعة الدبلوماسية الهادئة والفاعلة التي انتهجها المغرب بقيادة حكيمة، في حين عجز الإعلام الجزائري عن مجاراة الحقائق الميدانية والسياسية الجديدة. هذا الغضب الإعلامي يعبر عن مازق عميق داخل الجزائر، حيث لم تعد لديها أوراق قوية للمناورة أو التأثير، خصوصا بعد أن انفض من حولها العديد من الحلفاء السابقين الذين اقتنعوا بعدالة الموقف المغربي. وبذلك يمكن القول أن ما يحدث اليوم ليس مجرد رد فعل عابر، بل هو انعكاس لهزيمة سياسية وعالمية مزدوجة جعلت الخطاب الجزائري يعيش حالة من فقدان التوازن أمام حسم المغرب لقضية الصحراء بشكل نهائي في المحافل الدولية.